measurement width and bandwidth of some typical buses. القياس بالنسبة للعرض والنطاق الترددي لبعض الباسز typical أو typical passes. بالنسبة للباس width عرض الناقل indicates the number of wires in the bus for transferring data. يشير إلى عدد الأسلاك في الباص لنقل البيانات. إذن الباس width هو يمثل لي عدد الأسلاك اللي راح تنقل الداتا ضمن الباص. أما الباس bandwidth refers to the total amount of data that can theoretically be transferred on the path in a given unit of time. أما عرض النطاق الترددي بالنسبة للباص فهو يشير إلى إجمالي أو مجموع كمية البيانات التي يمكن نظريا نقلها على الباص في وحدة زمنية معينة. مثل ما تلاحظون أمامكم هذا الجدول يمثل لي مجموعة من الباسز مثل ما موضح أمامكم، وأيضا منطيني لكل نوع من هذه الباسز إلى الويدث اللي هو وحدة قياسه تكون بي البيت، والباندويث اللي وحدة قياسه بالميجا بايت على سكند. تمام. فهنا عندنا 60 بت ISA يكون الويدث مالتها 60 بت. أما الباندويث 50.9 كباندويث ميجا بايت بير سكند. أما بالنسبة لل EISA 32 ك width وكباندويث 31.8. أما ال VLP 32 bit والباندويث يكون 127.2 كباندويث ميجا بايت سكند. وكذلك ال PCI أيضا نفس الحالة، و 64 bit PCI 2.066 ميجا هرتز يكون 64 ك width bit، والباندويث هو يكون 508.6. أما ال AGP 8X يكون 32 كويدث ووحدة القياس مالتها تكون بت، والباندويث يكون 2.133. أما ال USB 2 يكون الويدث مالته 1 بت. أما كباندويث يكون سلو سبيد 1.5 ميجا بايت بير سكند، وفول سبيد 12 ميجا بايت سكند، والهاي سبيد تكون 480 ميجا بايت سكند. أما الفايروير 400 يكون الويدث مالته 1 والباندويث 400 ميجا بايت بير سكند. أما ال PCI Express 60X version 2 تكون 60، وأيضا الباندويث مالته يكون 8 بوينت أو 800 نعرف، هنا يكون 800 وهنا 2133. هذه بالنسبة للميجرمنت. أما بالنسبة للادفانتج and disadvantage of bus
اللي هي مميزات وعيوب الباص. بالنسبة لي الادفانتج عندنا نقطتين. النقطة الأولى اللي هي الversatility واللو كوست. الversatility عندنا اللي هي تمثل لي البراعة أو الجودة، و low cost تمثل لي التكلفة المنخفضة. عندنا هنا new devices can be added easily، يمكن إضافة أجهزة جديدة بسهولة. Peripherals can be moved between computer systems that use the SAMPass standard. أيضا يمكن نقل الأجهزة الطرفية بين أنظمة الكمبيوتر التي تستخدم نفس معيار النقل. تمام. أما النقطة الثانية low cost، a signal set of wires is shared in multiple ways. يتم مشاركة مجموعة واحدة من الأسلاك بطريقة متعددة. أما disadvantage of buses، العيوب للباسز عندنا نقطتين أيضا. it creates a communication bottleneck. والنقطة الثانية the maximum bus speed is largely limited by، ومنطينا أيضا مجموعة نقاط. بالنسبة لي النقطة الأولى it creates a communication bottleneck. The bandwidth of that bus can limit the maximum output throughput. عرض النطاق الترددي لهذا الناقل يمكن أن يحد من الحد الأقصى لسرعة الإدخال والإخراج. أما النقطة الثانية قلنا the maximum number bus speed is largely limited by the length of the bus، طول الباص، و the number of devices on the bus، وعدد الأجهزة الموجودة في الباص، و the need to support a range of devices with widely varying data transfer rates، اللي هو يمثل لي الحاجة إلى دعم مجموعة من الأجهزة ذات معدلات نقل بيانات متنوعة وعلى نطاق واسع. هذه بالنسبة لي الادفانتج والديس ادفانتج.